السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم أخوكم حسن مريم من مجموعة ديال فري فور المغرب. دونك إن شاء الله مرحبا بكم فيديو جديد من حلقات ديال لا فورماسيون سور الجي بي. إن شاء الله في الحلقة هادي نشوفو كيفاش اون فا انستالي لو بلوغان فيزيون انفونتوري اللي تيستعمل باش نديرو لافونتير انفورماتيك اترافير لو جي بي. دونك هذا هو الهدف من هاد الحلقة هادي، هو سي كو غادي نشوفو كيفاش غادي نانستاليو هذا لو بلوغان جي بي وكيفاش غادي نخدمو به ان شاء الله. نخدمو به باش نديرو لافونتير ديال لو ماتيريال ديالنا اللي كاين هنا في الشركه. دونك كومون اون فا فير سي كو اول حاجه غادي نشوفو كيفاش نتيليشارجيو فيزيون انفونتوري. دونك اول حاجه دير هنا فيزيون انفونتوري، alors فيزيون انفونتوري كوم سا هوب هوب. دونك باردون، دونك نمشيو للوكل من الاحسن. دونك نديرو فيزيون انفونتوري. alors فيزيون انفونتوري تكتب هنايا جي بي. alors غادي نديرو بحال هكا فيزيون انفونتوري جي بي. دونك غادي نبركو على هذا الاولاني ديال فيزيون انفونتوري فور جي بي انستاليشن. دونك هنايا هذاك اللي هو فيزيون انفونتوري بوان دات اورغ سلاش دوكيومونتيشن سلاش اف اي 4 جي انستالاسيون اتش تي ام ال. دونك هذا هو لو لين كوريكت باش نتيليشارجيو سميتو le fusion infantory. Donc comment on va le télécharger, c'est que غتجي لهاد لو لين هذا تشوف هنا recent version. سو دونك تيقول لك راه هي recent version، يعني اترافير سميتو، يعني هذا هو البلوغان اللي تيصلح اللي تانستالي في جي بي بالنسبه لي فيرسون لي 0.80. راه كي كسوا 1 2 3 4 5. دونك ديجا نو اون اي في لا فيرسون 0.5، دونك 0.80.5. دونك هذه هي لا فيرسون كومباتيبل. دونك اجي نجبرك عليه. alors ملي غتجي تبرك عليه دونك هنا غادي تيليشارجي كوم سا. غادي تيليشارجي. دونك غادي اونجستريو فشي بلايصه. دونك هو تيتونجسترا. دونك غادي نوقف لا فيديو سميتو على ما تسالي الانستالاسيون ديالنا. الوغ اخوان الكرام، دونك من بعد ما تسالي سميتو لا فاز دانستالاسيون ديال هاد فيزيون انفونتوري، دونك انا نجي ديبلاسي في واحد الريبرتوار ديالي. دونك دابا غادي تلقاو واحد التساؤل، كيفاش غادي ندوزو هذا. دونك كيفاش غادي ندوزو هاد يعني هاد جي بي غادي ندوزو سميتو راه كومون سابيل، راه كيفاش غادي ندوزو الجي بي. دونك واحد القضيه. دونك اول حاجه غادي نوريكم واحد القضيه علاش انا تقدروا تسولوني واحد السؤال تقول لك اخويا حسن علاش ما تيليشارجيتيش نيشان. انا نقول لك علاش ما تيليشارجيتيش نيشان. دونك غادي تطيح في واحد المشكل ديال السيرتيفيكا. دونك انا غادي نفهمك هاد القضيه هذه اللي تقدر تطيح في اخي الكريم اختي الكريمه. دونك اول حاجه غادي توجه لواحد الريبرتوار، دونك اللي هو سليتو سلاش فار. دونك غادي دونك جي بي بلوغان. دونك هذا هو الريبرتوار. هنا فين غادي تحط البلوغان ديالك. دونك الا درتي هنا اليس دونك هنا ليستيتي ما غادي تلقى حتى شي واحد. دونك السؤال دابا اللي بقى مطروح كيفاش غادي ندوزو لي فيزيون انفونتور غادي نجيبوه لهنايا. دونك كاين مجموعه ديال الطرق. سوا تشد هذاك اللي تيليشارجيتي هنايا. دابا المشكل ان اللي درت انا كوبي لادريس دو ليا لهنايا اللي هو تنتيليشارجي جي بي ديالنا ودرت له دبليو جيت موان سي. دونك ودرت له هنا كولي. كما غاديش يتيليشارجي غادي يقول لك سميتو بروبليم ديال السيرتيفيكا ودا خرج ايرور ديال السيرتيفيكا. بون هادشي انا ديجا وقع ليا وفايش وقع ليا با مال دو فوا. دونك انا غادي نوريكم طريقه اللي تقدر سميتو تحط فيها سون اوكون بروبليم. الوغ سوا تقدر تحطو في لو سيت ويب ديالك، سوا سميتو تدوزو تخافي واحد لابليكاسيون اللي غادي نوريها لكم دابا. دونك حنا غادي نديرو دابا كلير. دونك هنايا ابري غادي نوريكم الطريقه. دونك كاين واحد لوجيسيال سميتو واحد لوجيسيال اللي هو زوين بزاف سميتو وين سي اس سي بي. دونك وين اس سي بي. دونك هاد وين اس سي بي دونك هو تيمكن لك باش تكونيكتا سميتو لحد لا ماشين ديال الجي بي اي هنايا وغادي يعطيك داكشي اون مود غرافيك. دونك فوالا. دونك انا غاريت الفيديو على من سميتو على من ندير الديماراج ديال هاد اللوجيسيال هذا. دونك اخوان الكرام، من بعد ما تديروا واحد دوبل كليك على هاد اللوجيسيال هذا، دونك هاد اللوجيسيال هذا تيقترح لك باش دير واحد لوغين واحد المود باس. دونك هنا تدير فايل بروتوكول. دونك هنايا تدير اس اف تي بي. دونك ابري سميتو تدير او نيفو ديال الاوسنيم. دونك تدير لادريس اي بي دو طون جي بي اي. دونك لادريس اي بي دو طون جي بي اي اللي دخلنا بها. ابري سميتو البورت 22 اللي كنا حنا تنستعملو سميتو هنا تنستعملو بويسكو حنا تنستعملو الاس اس اش. دونك سي بور سو نورمالمون غادي تكون 21. دونك ابخي اللي تحدد له سميتو اليوزر نيم باش تدخل به والباسورد هنايا اللي تندخلو به او نيفو ديال الجي بي اي ديالنا. سي بون.
دونك ابخي ملي تدخل له بحال هكا دونك هنا تيقول لك بالنسبه للسيرتيفيكا تيقول لك خصك اكسبت سميتو السيرتيفيكاسيون دونك تدير السيرتيفيكاسيون دونك هذا سميتو هذا هو البيسي ديالي دونك باش تفهم واحد القضيه دونك هذا هو البيسي ديالي وهذا هو الانترفاس ديال جي ال بي دونك هادو هما لي سميتو كيفاش غادي نقول لكم اخي الكريم اختي الكريمه هادو هما لي ريبرتوار ديال جي ال بي دونك هادو هما لي ريبرتوار ديال هذيك لا ماشين دي بيان اوكي دونك حنا ديجا اوني اون مود روت دونك بيان سور دونك دابا غيبقى لنا تساؤل كيفاش دونك هذا هي لابليكاسيون اللي كنت تيليشارجيت من قبل كنت حطيتها في واحد ريبرتوار في مي دوكيمون دونك شنو غاديو نديرو دابا غاديو ندخلوا لواحد الريبرتوار اللي عندنا هنايا او نيفو ديال جي ال بي دونك اللي كاين في لا ماشين لينكس اللي سميتو فار اوكي دونك غادي دير فار دبليو غتجي لجي ال بي دونك غادي نعاود دونك اتوندي دونك هنايا نرجعو دونك اول حاجه مشيت تدخل تدير لوغين والمود باس بحال الطريقه هذه دونك انا جي ديجا سبت هاد ليطاب هذه دونك جي با في اكسبري ولكن جوست راه بوسكو سي اون فورماسيون كي ديديي بور دي انجينيور و دي تكنيسيان اكسيتيرا دونك هنايا كيفاش قلنا غادي ندوزو واحد الريبرتوار هذا لهذا البلاصه هذه دونك سي تو سامبلومون غتجي لهنايا تدخل بالطريقه هذه بلوغين المود باس غادي تاكسبتي السيرتيفيكا غتجي واحد الريبرتوار سميتو فار دبليو دونك جي ال بي دونك غتجي واحد الريبرتوار سميتو بلوغين اوكي ساو دونك غادي دير لكم سا تقول غادي تجليسي كوم سا راه بحال اللي تخدم في فايلزيلا راه تخدم بحال في فايلزيلا راه بحال هذا الشكل هذا دونك سي بون حنا دوزنا دابا دونك اخي الكريم دونك درتي دابا انت ال اس دونك شوف معايا دابا حنايا في الريبرتوار سلاش دبليو سلاش ال بي سلاش بلوغين دونك اللي درنا ال اس دونك فوالا كيما تشوفوا راه هو دازنا سون اوكان بروبليم اوكي سو دابا شنو غادي نديرو دونك دابا حنايا عندنا كلشي دابا مزيان دونك شنو غادي ندير اخوان الكرام دونك خصنا دابا سميتو خصنا اكستراك هاد الفيشي هذا دونك باش نكستراك غادي نديرو تاغ اكزيف دونك نديرو فيزيون انفونتوري غادي نديرو بحال هكا دونك هو غادي يكون اكسترا دونك ما غادي دير ال اس دونك غادي تلقى ديجا واحد الريبرتوار سميتو فيزيون انفونتوري دونك هذا الريبرتوار فيزيون انفونتوري نورمالمون خصنا نعطيوه واحد سيغتان زوتوريزاسيون باش نعطيو سيغتان زوتوريزاسيون نعطيو سي اش اون ساو تشيري ار الوغ دبليو داتا اوكي سو ابخي سميتو غادي نعطيوه دبليو داتا ابخي هادي سميتو غادي نعطيوه فيزيون انفونتوري اوكي دونك غادي نديرو بحال هكا دونك سي بون دونك حنايا راه عطينا لي زوتوريزاسيون نيسيسير دونك حنا عطينا لي زوتوريزاسيون نيسيسير باش اكزيكوتينا سون اوكان بروبليم سو دونك دابا حنا درنا لي زيتاب مهمين دابا بزاف دونك شنو غادي نديرو دابا غادي نرجعو او نيفو د لانترفاس ديال جي ال بي اون فون ريفريشير ان بتي بو دونك هنا غادي نجيو ندخلو جي ال بي دونك المود باس ديالنا دونك على قتل الله اكبر دونك واحد الحاجه اخوان الكرام دونك غادي ناريتي الفيديو لهنا بويسكو الاذان دونك فوالا اخوان الله يتقبل الجميع دونك غادي نرجعو دابا ديال الانترفاس ديال جي ال بي ديالنا دونك غتجي الكونفيغوراسيون ملي تجي الكونفيغوراسيون غادي تلقى هنايا واحد لونغلي سميتو بلوغان غتبارك عليكم سا دونك هنا ملي تلقى البلوغان دونك هنا غادي تلقى ديجا واحد البلوغان فيزيون انفونتوري اللي هو هنايا هذاك فيرسون دونك ليسونس سميه ديال هاد السيد هذا اللي سميتو دافيد ديورو دونك هو لوتور ديال هاد فيزيون انفونتوري هذاك دونك بغيتي تشوف السيره ديال هادشي ديالو دونك برك عليه سي اون اوكازيون دونك ابخي دونك حاجه وحده دونك اللي بقى لينا دونك غادي دير انستالي هنايا اوكي سو ملي دير انا انستالي هنايا دونك هو سافا بروندر ان بتي بو دو طون باش يتكريا دونك ابري سميتو غادي دير ليه اكتيفي دونك سي بون دونك هي فيزيون انفونتوري هو تكونفيغورينا دون مانيير تري كوريكت دونك نورمالمون هنايا غادي يعطيك جميع المعلومات دونك هادو هما الحوايج اللي يمكن لنا اللي يمكن عاد نكونفيغورو ان شاء الله الكريم يعني في فيديوهات جايه فوالا دونك من هنا لهنا دونك هذا ما كاين بالنسبه للانستالاسيون ديال بلوغان جي بي دونك ان شاء الله غادي نتلاقاو الحلقه الجايه مع الكونفيغوراسيون ديال فيزيون انفونتوري ان شاء الله سميتو مع باش نشوفوا كيفاش غادي نطلعوا سيغتان بي سي او سيغتان زيكيبمون او نيفو ديال جي بي دونك فوالا سي فوز افي دي كيسيون نيزيتي با والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته